يجيني انا مسؤول امني، باش نكون صريح، يجيني مسؤول امني، مسؤول امني هو مسؤول في الامن بالوثائق بالكوارت بكلش. كيجيني يقول لي فيصل البلاد راهي في الخطر. نقول له واش كاين؟ يقول لي فرحات مهني راهو رايح il va inciter à la violence، راح يحرض على العنف في منطقة القبائل. نقول له الو واش حاب يدير؟ يقول لي راهم دخلوا سلاح لتما وترصدناهم وراهم معولين يرفدوا السلاح ضد الجزائر يا فيصل. لتما راهم معولين يبداو ارهاب جديد. المطلوب علاش راك تقول لي ليا انا هكذا؟ فيصل لازم تطيح فرحات مهني، لازم تطيح فرحات مهني le plus tôt possible باش ما يسمعولوش الناس، خاطر لو كان يسمعوا له l'incitation à la violence قادر يخلط البلاد. alors هذاك لازم دوك يطيح، لازم واحد ما يزيد يسمع له، واحد ما يزيد يسمع به. قلت له d'accord شوي لا باش نطيحوا عندكم انتم باش نطيحوا، انا ما عندي لا سلاح لا والو، انا تربولات ما عنديش، ال page تاعي في خدمتكم، وجهي نقابل بوجهي ما نخافش، نروح معاه للمريخ ولا حاب يديني لمحكمة لاهاي نروح معاه، ما عنديش مشكل، مستعد نطيحو. باش نطيحو تعطوني كابوس نحطها له هنا، ابعثني، روح ابعثوني mission autorisée من عند الجيش باش نحطها له هنا ونهبطو دوك نروح. vas-y يقول لي واش راك مستحق مني انا دوك؟ سلاح نروح نعطيه، نعطيه، تعطي لي الدولة autorisation نروح نهبط فرحات مهني، نروح نهبطو دوك نهبطو، اعطوني واش راكم حابين مني انا. جبد لي ملف حطوا لي فوق الطابله، بديت نقرا، قلت what is this، وشنو هذا؟ قال لي هذا باباه، وهذا اللي يقولوا وليد شاهد. قال لي، قلت له هذا باباه حركي. قال لي عدموا عميروش دار له اعدام، عميروش دار له اعدام، عميروش الله يرحمه دار اعدام بابا، ويقولوا وليد شاهد وطابو يكذب ويقولوا وليد شاهد. قلت له هذه خير من السلاح، هذه خير من اللي نحط له كابوسه في راسه، خير من اللي نحط له كابوس، خير من اللي نحط له رصاصة في راسه. هنا نحن نريبو، هنايا نريب l'empire تاعو، مش نريبو هو، نريبو هو اسرائيل تاعو. اعطيني مطلق. قال لي ما تخافش فيصل؟ قلت له ما نخافش. قال لي تهدر امور خطيرة. قلت له شنو هي؟ قال لي زيد قرا. زيد قريت بلي كاين صهاينة داخل منطقة القبائل. قال لي عباك هادو واعرين؟ قلت له واعرين على بالي، implantés داخل، مغروسين داخل منطقة القبائل. قلت له OK، كاين الحركة او العدد ديالهم وين يسكنوا هاولي كلش. قال لك تهضر عليهم ils sont dangereux. كانت قلت je suis là، je suis là، نهضر ما نخافش. قال لي tu vas payer cher، راح تخلص، ما كاش واحد هضر عليهم وطلقوه. قلت له معليش، على جال بلادي نخلص. تحبوا الصراحة؟ دوك كيفاش جاوني الوثائق، هاهم كيفاش جاوني الوثائق. حط لي فوق الطابله الاولى في القهوه، انا وياه داخل المقهى، جبت زرع لي نبت على هذا فرحات مهني والوصيف، على الوصيف مهني وعلى عميروش واش دار له، كيفاش exécuta، كيفاش حشوها له، كيفاش طلعوه سكروه، كيفاش كيسكر بدا غير يهضر، كيفاش تابع بهذاك الضابط تاع la SAS، كيفاش سربالو المعلومات، كيفاش حكموه وجاو الشهود وداروا له محكمة وعميروش كان حاضر فيها وهو اللي exécuta مع الاخر تما محكمة تحت الشجرة في الجبل، حط له البيا وحطوه في الارض. حكيت لكم كلش، c'est la vérité، التاريخ تاعنا يا سبحان الله، التاريخ تاعنا. وصل بعدها الجزائر كاع تهضر على فرحات مهني باللي وليد حركي، اوه ولاو كاع ما يسمعوا، حتى القبايل اللي كانوا يسمعوا للماك باش يرفدوا السلاح معاهم ولا باش يروحوا للعنف معاهم، القبايل المغرر بهم وليس الشرفاء، حتى القبائل المغرر بهم اللي كانوا رايحين يسمعوا لجماعة الماك في منطقة القبائل اللي كانوا يحرضوا باش يديروا la violence في الجزائر. سيد وليد حركي ياو مهبول، انت تقول لي وضرب الدولة وضرب وكسر ودير ودير ودير، t'es fou quoi. الخبر كي جاني جاني من جهة رسمية. قضية الأخبار، الأخبار فيصل عنده أخبار خاطئة. نقول لك حاجة، نعطيها لك هذه معلومة راني نقول فيها في الفيسبوك، كاع يسمعوا، الأمن راه يسمع، الدنيا كاع تسمع. الخبر كي جاني جاني من جهة رسمية. البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. عندي الدليل، أنا عندي الدليل كي نهضر. طيارة طاحت، أنا قلت طيارة طاحت، إيه جهة قالت لي طيارة طاحت، ومن بعد أنا نشرت، ومن بعد الجهات الرسمية ما نشروش، ما يحبوش يهضروا. الخبر كي جاني جاني من جهة رسمية.